مين الخرا اللي عم يدق الباب؟ العمى ابن مين ها؟ وا وا، أنا ولد صغير. شو هالورقة هي؟ أنا طفل صغير طعميني مشان الله. جوعان حبيبي؟ إيه جوعان، بدي ناني. جا جا جا. يا عمري شو cute. لأنه أمك ما لها هون ترضعك من بزة رح أجيب لك حليب. يفضح عرضك، لا تجيب سيرة أمي مشان ما أخرى عليك تاني مرة. من وين رايح تجيب حليب؟ إيه روح، أنا رايح بدي لحمة، وليه على قلبي على هالفخدة ما أطيبها. إيه تعي لهون، من زمان مشتهيكي. لعمى اجى هذا الخرا، خليني اخبي اللحمة واقعد بالعرباية. اهلين عمو توم، ان شاء الله تكون جبت لي نينة لانه جوعان. خود تحشتي هالببرونة. يا اخو الشر، شو هذا حليب؟ اي ايه انا بحب الحليب، تذكرت. دخيل طيزك شو cute، صحة وهنا. لعمى شو هاد لحمة؟ ايه والله لحمة يا الله. كمل حليباتك، انا رايح شخ وراجع. روح لعن طيزنا يفضح عرضك، تبقت بطيزي. لعمى اخذ اللحمة. إيه تعال هون يفضح عرضك، اترك اللحمة. لعمى شو هاد اللي ضربني؟ واخيرا لحمة. لعمى اجى هاد الخرا لخبيه وكمل رضاعة. يا عمري خلصت مص، ما شبعت لسه؟ تعال لدشيك يلا. ان شاء الله الف صحة وهنا يا عمري، صحة وهنا. يلا حبيبي تدشى وطايع الغازات احسن ما تطالعهم من طيزك بعد شوي. لك صحة وهنا. يلا تعال غير لك الحفوضة لانه بتكون خريت تحتك هلا.